أما بلقيس فنشرت لقطة من كواليس فيديو كليب أغنية الجديد وندلع، واللي تخطت عدد مشاهداتها حاجز المليون بعد أيام قليلة من طرحها على اليوتيوب. وهالأغنية اللي هي باللهجة المصرية ليست إلا واحدة من أغاني عديدة أطلقها النجوم، وبتتعرفون على بعضها في خبرنا في الإنسايد تيك. وباللهجة المصرية أيضا شيماء المغربي أطلقت ليريك فيديو لأغنية طيرو، تعاونت في كلماتها مع كالوشا، أما اللحن فلكريم نيازي. ومن الحانة وكلمات نادر عبد الله أصدر رامي صبري أغنية بعنوان هاي، أما آدم فجديد حمل عنوان أول واحد من كلماته، ومن الحان مصطفى الربيعي. وأغنية أول واحد سريعا قدرت توصل للمرتبة السابعة على قائمة الترند على يوتيوب. بالمقابل جديد أميمة طالب جاء من خلال ليريك فيديو بعنوان 2000 باب، كتب كلماتها تركي المشيقح، أما الألحان فتولتها الأنين. والليريك فيديو هو خيار أصيل هميم لطرح أغنية الجديدة كرامتي اللي من ألحان علي صابر وكلمات قصي عيسى. ومن كلمات قصي عيسى أيضا نور الزين اختار الأغنية اللي تولت الحينها وعنوانها الجبل، وتحت اسم حبني وكسر الشر أطلق قصي حاتم أغنيته اللي من كلمات عمار محمد وألحان مصطفى إبراهيم، أما الكليب فتولى إخراجه حسن كشمولة. أما زياد خوري فتولى إخراج كليب أغنية عبيروت لباسكال مشعلاني، واللي جاءت أشبه بحملة لتشجيع السياحة في لبنان. أي خطوة بتقوم فيها كيم كارداشيان ما ممكن تمر مرور الكرام ولو بعد حين، فما زالت إطلالتها من حفل الميت جالا حديث الناس لليوم. فكيم يومها فاجأت الجمهور بارتدائها فستان مارلين مونرو الأيقوني من عام 1962، وتعرضت بوقتها لهجوم بسبب اضطرارها لاتباع حمية قاسية لإنقاص وزنها لتناسب مقاس الفستان. أما اليوم فالانتقادات تمحورت حول إتلافها لقماش الفستان من الجهة الخلفية وفقدان بعض حبوب الكريستال منه، وبالتالي أصبح غير قابل للإصلاح. لهالسبب اعتبر البعض أن ظهورها مستعينة بجاكيت من الفرو على السجادة الحمراء كان لتغطية آثار الضرر اللي أصاب أشهر فستان بالعالم. وهالقصة شغلت البعض على مواقع التواصل، وكالعادة انقسمت الآراء بين معلق على سخافة الجدل وبين منتقد قاسي لكيم وللمسؤولين عن المتحف، حيث يعرض الفستان المقدر سعره بحوالي 10 مليون دولار كونهم سمحوا بإعارته. والكثار تداول ميمز وفيديوز مضحكة تعليقا على الموضوع، أبرزها فيديو من صفحة ساند هوكس الساخرة على انستغرام مأخوذ من أحد مشاهد عبلة كامل من فيلم عودة الندلة عم تبكي على اللي صار. Oh!